صبح الزهر المقطع والتمر المعمر، وصبح الورد والياسمين، وتصبحوا نتوما نفايس، وتصبحوا نتوما عرايس، وتصبحوا ونصبحوا حنا حجاج. كيف بقيتوا؟ لاباس؟ كنتمنى من الله تكونوا في صحة جيدة، مرتاحين ومهنيين ومسلين. هذا فيديو على هادوك اللي كيصبحوا ناعسين وخامرين حتى ل 12 ولا 11 ونص، والصودات والكجاكج. واش ما كطيبوش؟ واش ما كتعياوش؟ واش ما كتخمروش؟ هذا موضوع ديال واقع الحياة، موضوع ديالنا هذا النهار. دخلت عليكم بالله يقولوا الصراحة، شنو هو رأيكم في اللي كتصبح خامرة، ما مريضة، ما حاملة، ما كترضع، ما كتقابل مريض، ما عندها حتى شي حاجة، وزيد عليها الصهودات؟ ونقولوا الليالي الجامدة كيف قال المثال، نهار الضبابة الليل عند المعكازة. بزاف ديال الخامرات والمعكازات ما يعجبهمش هذا الفيديو هذا، ولكن كنتمنى من الله انكم تكملوا حتى الاخر، على الله وعسى تواقضوا شي شوية وتفيقوا وتعيقوا. دابا كتصيب الصهودات وتتصبح الله يكون معانا المراة ولا البنت كتقلب على اليمين وعلى اليسار حتى ل 11 ونص ولا 12، وكتنوض سبك سبك سبك. دابا المشكلة اللي عندهم الولاد، انا كنهضر على الحياة اليومية، على حياتنا، على دوك الوليدات. تخيل عندك 3 د الوليدات ولا 2 ولا هي ولد واحد ولا هي انتينا، راه الدود راه يتجمع عليك الدبان منين تبقاي ناعسه حتى ل 11 او 12 د النهار عاد تفيقي. ومنين تفيق تبقى طير وتنزل باش توجد داك الفطور، وطير وتنزل باش دير داك الغدا، ودير حاله في راسك، وكينوض الانسان حالته يعني ال moral نازل، وجنابك راهم يطيبوا. نخليو هادشي كله ياك غدا يوم القيامة، من الله تعالى يسقسيك على وقتك فين ضيعتيه، كيسقسينا على وقتنا فين ضيعناه. شنو غادي تقولي؟ كنصبح ناعسه مع راساتي، دبر راسهم، عييت ما نطير، عييت ما ننزل، عييت وكان وكان وكان. لا لا لا، خصك تقولي ما كانت فيا نفس، ما كنتش كنوض، ما كاين لا علاش غادي نوض. الله تعالى زرع فيك الروح وعطاك الله تعالى صحيحه، نوض بكري ورتب حياتك. كنرتبوا حياتنا وكنوضوا بكري، ونوض بكري راه من الذهب مشري. اللي بغى الدنيا كيبكر واللي بغى الاخرة كيبكر. شنو معناها؟ كنوضوا دنيا ودين، كنوضوا نصليو ونعبدوا الله ونشوفوا شغيلنا شنو باش نديرو، وخا بيكون عندنا ما نديرو، كنتفقدوا دارنا، كنتفقدوا اللي معانا، نتقادوا، كنصاوبوا دويرتنا، نديروا الفطور، كنقادوا ونجمعوا كلشي، وها هو الوقت بين يدينا. منين نتغداو ديك الساعات كنديروا القيلوله. القيلوله ماشي تجبديها العشية كاملة وتقولي درت القيلوله، لا لا حبيبتي، القيلوله واحد نص ساعة، كثرتي ساعة فقط، بحال راه كتقادي مزاجك وكتحيدي عليك شوية د العيا. اما الا صبحتي الخميره البلدية ديال الليالي، اما حتى ديال الصيف كتخمر دغيا. الخميره البلدية ديال الليالي هي اللي خاصها تبات كتخمر وتقيل كتخمر، ومنين كنديروها كيجي الخبز في الطير. ونعاود نقول له لي قللنا النفس، يقولوا لي دوك الوليدات مثلا من تصبح يماهم خامره حتى ل 11 ولا 12 ونص، مساكن اشنو في نظركم؟ شنو هيكون مستقبل هاد الولاد؟ الطفولة ديالهم كيف غادي تطلع منين الام ديالهم كتصبح خامره؟ لا حول ولا قوة الا بالله. وتنقول ونعاود، راه حنا غير كنتناقشوا الموضوع وما فيها باس، كنكونوا ما كنصيبوش اللي واقدنا وينصحنا وينبهنا، ما كنصيبوش اللي يقرصنا، ما فيها باس داك القراصه ديال الودن باش نتواقدوا ونشوفوا ونقادوا حالتنا. كيف قلت وعاودت، هانتي دخلت عليك بالله، هانتي نمت حتى 12 ونص ياك، ايوا يقولي داك الفطور فوقاش وديك الغدا فوقاش، وإلا عندك شي ولد الناس مسكين كيمشي يتغدى ويجي فوقاش غيوجدلو داك الغدا، ومن بعد كيفاش غادي دوزي نهارك، وكيفاش غيكون النظام، وكيفاش تكوني لراسك. دائما كنقول ونعاود، قالوا ناس زمان دير الري اللي يبكيك وما تديش الري اللي يضحك معاك ويضحك عليك. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش تخليو لينا شي تعليق مزيون بحالكم و like، واللي مازال ما تابوناش معانا تابونا وفعلوا الجرس باش هكا يوصلكم ديما الجديد.